السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم جميل عماد وبقدم محتوى عن العربيات. في الفيديو بتاع النهاردة هقول لك على حاجة بتحصل في معظم العربيات القديمة وفي عربيات كتير من العربيات الجديدة، وهي ان شداد المقص بتاع العربية بيتكسر. شداد المقص ده اللي بيبقى واصل ما بين المقص بتاع الكاوتش اللي قدام وجسم العربية، وظيفته ان هو بيمسك المقص ويخليه ما يتحركش ولا قدام ولا ورا. يعني لما بتدوس دوسة الفرامل الجامدة تمام، فالكاوتش بيبقى عايز يرجع لورا، فالشداد ده هو اللي بيحكم المقص ان هو ما يرجعش لورا. وفي نفس الوقت لما بتكبس على دواسة البنزين جامد او تدوس بنزين جامد عشان العربية تشد معاك او تسحب معاك تمام، فالشداد ده وظيفته برضو ان يخلي الكاوتش ما يطلعش لقدام او يتحرك من مكانه، بيثبت الكاوتش في مكانه او بيثبت المقص في مكانه. بيبقى راكب في المقص وبتوصل من الناحيه التانية في قاعده بتبقى ثابته في شاسيه العربيه، الشاسيه اللي بيبقى موجود تحت الراديتير، اللي هو الشاسيه اللي في صدريه العربيه من قدام اللي في وش العربيه تمام. في بعض الاحيان المقص ده من ضغط او من دوسة فرامل جامده او من تكسير او مطبات بتاعتنا في مصر او الحاجات دي كلها، المقص ده ممكن المكان بتاعه يتشرخ او يتكسر، فبيتحرك او بيتهز في مكانه. فده طبعا بيؤدي معاك، لان الزوايا بتاعت العربيه بتبقى دايما مش مظبوطه، حتى لو رحت ظبطت زوايا بتلاقي الزوايا بتاعت العربيه برضو لسه مش مظبوطه. فتعمل ايه لو المكان ده اتكسر؟ انا حصلت معايا المشكله دي شخصيا في عربيتين، واحده 128 وفي عربيه تانية اللي معايا دلوقتي وهي سيات ابيزا موديل 92. طيب العربيه ال 128 انا لما رحت عشان الحمها لحمتها اكتر من 5 مرات واتكسرت، واكيد لو حد حصل معاه نفس المشكله اكيد لحمها واتكسرت منه برضو. فانا جاي اقول لك الطريقه الصح اللي المفروض تخلي السمكري يعملها عشان اللحام ده يبقى احسن من الاول وما يكسرش تاني نهائي. لان انا لما لحمتها مره واتكسرت والتانيه واتكسرت والتالته واتكسرت، لحد ما رحت لواحد يعني بيشتغل بما يرضي الله وعنده ضمير وعمل لي تقويات وعملها بطريقه خلت العربيه لحد ما بعتها فضلت معايا اكتر من 3 سنين، ولحد ما بعتها والمكان ده ما جالوش ريحه الكسر تاني ولا اتشرخ اللحام تاني ولا حصل في اي حاجه، وبقى احسن من وضع الشركه تمام. ايه اللي المفروض انك انت تعمله؟ رقم 1 انك تختار سمكري او تختار صنايعي يكون بيفهم ويكون بيتقي ربنا في شغله، وتكون يعني السمكري يسمع كلامك في اللي انت هتقوله له. يعني انت ممكن يكون هو ما عندوش المعلومه او ما عندوش الفكره، هو لما تروح له ممكن يلحمه لك وخلاص، يلحم لك الشاسيين في بعض او يشدوا بالزرجينه ويلحمهم في بعض وخلاص. لا، انت لازم تروح لواحد يكون هيتقبل الكلام منك، عشان لما تقول له اعمل 1 2 3 4 يعمله من غير ما يخش معاك في تفاصيل. قبل ما ابدا الفيديو وقبل ما اقولك تلحمه ازاي وقبل اي حاجه، ما تنساش تنزل تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناه لو انت لسه مش مشترك. رقم 1 اللحام ده بيبقى قاعدة المقص متثبتة في جسم العربية في الشاسيه بمسامير. انت اي سمكري بتروح له او صنايعي بيلحم لك الشداد او بيلحم لك القاعدة دي او بيلحم لك الحتة المشروخة في جسم الشاسيه في بعضيها وخلص الموضوع على كده. لا، الصح المفروض انك انت تعمله زي ما احنا هنشوف مع بعض في الفيديو دلوقتي، ان بتفصل او السمكري بيفصل صاجة على قد الشاسيه او الحتة المكسورة كلها من بعدها ومن قبلها. بيفصل الصاجة دي طبعا بنفس السمك بتاع الصاجة الأصلية بتاعت الشاسيه، وممكن أدخن كمان. يعني زي ما احنا شايفين في الصورة السمكري بيقطع الصاجة بالصاروخ. يعني السمكرية المفروض ان هما بيقطعوا الصاج في مقص صاج، لا الصاجة دي أدخن من ان المقص يقطعها او ان هي تتقطع بالمقص. فلازم تبقى صاجة متينة ومحملة عشان تستحمل معاك وتعيش معاك عمر طويل وما تتكسرش منك تاني. رقم 2 هو بيفصل الصاجة دي على قد الشاسيه المكسور او الحتة اللي بايظة، بيغلفها كلها من فوق ومن تحت ومن الجناب تمام، بحيث ان الصاجة تبقى لفة داير على ايه، على الشاسيه المكسور. رقم 3 بيلحم الجزء القديم، يعني بيلحم الشاسيين في بعض بالطريقه التقليديه العاديه اللي هو بيلحم الشاسيين تمام مفيش اي مشكله، وارجعه على وضع بلاده تاني واشده بالزرجينه واخليه ملحوم وتمام وجامد. بعد ما الحمه ببدا ان احط الصاجه اللي انا مفصلها دي على الجزء اللي مكسور وتكون زياده من ناحيه اليمين وناحيه الشمال زي ما احنا شايفينها كده، وبيبدا ان هو يلحمها ويرجعها على وضع الشركه. يعني بيرجع الصاجه دي كانها جزء من العربيه مش ملحومه ولا الكلام من ده، لا بيلحمها من جميع الاتجاهات في الشاسيه الاصلي بتاع العربيه، من فوق ومن على اليمين ومن تحت، وبيلف الصاجه بيكملها بحته صاجه تانية عشان تقوي معاك الشاسيه تمام. وبيبدا ان هو يلحمها في قلب الشاسيه من جميع الاتجاهات، وبيلحمها كمان هي نفسها في بعضيها في الشاسيه القديم. يعني بمعنى صح هو بيفصل لك
شاسيه جديد او حته جديده بدل الحته اللي اتكسرت في الشاسيه. طيب ده بيفيدني في ايه؟ ده بيفيدني ان هو كده عمل تقويه للشاسيه، فاللحام القديم اللي هو لحمه قبل ما يحط الصاجه دي اللي انا قلت لك عليه في الاول، تمام، ده ما بيكسرش تاني وما بيفكش تاني، ولو شرخ او كسر او حصل اي حاجه فانت عندك صاجه محمله بنفس سمك الشاسيه بتشيل عنك الكسر اللي ممكن يحصل بعد كده، لان هي بتبقى ثابته في الشاسيه من جميع الاتجاهات، فبتبقى قويه وبتبقى متينه وبتبقى محمله. وعايز اقول لك عن تجربه انا جربتها في العربيه ال 128 وجربتها في العربيه اللي معايا دلوقتي، وبفضل ربنا الطريقه دي بتخلي ان الشاسيه ما يكسرش تاني نهائي مهما مشيت، مهما دوست فرامل، مهما ان انت قسيت على العربيه او كده، بيبقى كانه وضع المصنع. طيب الحته دي اصلا ايه اللي بيخليها تتكسر؟ الحته دي سبب كسرها ان هي غالبا الشداد اللي بيتكسر ده بيبقى ناحيه البطاريه، وفي معظم العربيات القديمه البطاريات زمان كانت بطاريات ميه بيبقى فيها ميه نار، فتزويد الميه والكلام ده بيخلي ميه النار بتسيل على مكان الشداد فبتهريه وبيتكسر مع الوقت. السبب التاني ان طبعا الرادياتير قدام، فانت على طول بتزود ميه وفي ميه على طول بتقع في المكان ده، فبرضه ده بيخليه ان هو الصاج بتاعه يتاكل وان هو يتهري وممكن يطقطق او يتكسر. ده غير ان هو بيبقى عليه حمل قوي جدا وانت ماشي بالعربيه لما بتيجي تدوس فرامل او تاخد مطب وانت داس فرامل، فكل الضغط ده بيبقى على الشداد. فدي الطريقه اللي انت المفروض تعملها. لازم تروح لسمكري يكون بيتقي ربنا ويكون عنده ضمير ويكون هيتقبل الكلام منك، عشان لو ما عندوش الفكره اللي انا بقول لك عليها دي، هو مجرد ان هو هيلحمه بس، لا، لو لحمه بس هيتكسر تاني، عمره ما هيرجع زي الاول غير لما تحط له تقويه وتفصل له صاجه على مقاسه وتلفها عليه داير داير بطول اكبر من المكان المكسور. يعني المكان المكسور لو هنفترض مثلا ان هو عند المفصل هنا كده في الحته دي، تمام، لا انت هتجيب الصاجه من هنا لحد هنا ولحد هنا، بحيث ان هو يبقى لامم لك المكان المكسور ده بالشاسيه الاصلي بتاع العربيه كله، ما يكونش فيه اي تكسير تاني باذن الله، زي ما احنا شفنا في الفيديوهات وزي ما احنا بنشوف دلوقتي كده. هو ده الطريقه الصح اللي انت تلحم بيها القاعده بتاعت الشداد لو اتكسرت منك. ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناه لو انت لسه مش مشترك. والسلام عليكم.